حصل ما لم يكن في الحسبان. من ليون دخلت لجنيف، من جنيف كهو في ال train باش ندخل لزوريخ وتشديت. انت ضحية الجمال، كنت ضعفت مرة قدام الجمال وجمال الانثى. تقريبا اغلى نظره تكلفت لك باش نعرفوها tout de suite في La Vie en rose. La vie en rose. La vie en rose. سي سعيد. نعم. في الفقرة هذه نقربوا لك شوية. قلت كنت ضحية الجمال في سويسرا. مش جمال، هي غزرة. أغلى غزرة تكلفت. coup de foudre كاهو صاي. coup de foudre كلفت لك الخزرة. البلاد. مروح. هذيك ترى خلينا نفسروا. أنت في ال train. في ال train تحل الباب في زوريخ. خلى غزرت الطفلة هذيا، نحن برشا باش نخرجوا. دخلت الطفلة، دخلت هي باش نسحب باش تدخل، فهمت؟ غزرت لي كل شيء، غزرت هكا مزيانه عجبتك. اي غزرت لي، هي قاعدة تغزر لي، ما نعرفش انا غزره هي، من بعديك انا من بعد عرفت عليها، فهمت؟ ما عطيتلهاش اهمية، خرجت على روحي ماشي. انت قلت بالك عجبتها، بالك ما عاودش تلفتها. غزره فغزره شوية من لا غزره ولا بتاع راهي لحظات، مش غزره نتاع هكاك. قلت من توا باش تبدا تحل هكا هو العبد يحلم. اي وخرجت لقيت روحي في المادة هي اللي هي اشتغلت، هي بوليسه civil. طلع ما عندكش اوراق. واحد اخر عرفوني. طلع ما عندكش اوراق. روحت. سيد رجعت هوني لتونس، قعدت مده في تونس تقريبا من 99 من 98 98 روحت انا من اخر من 98 Coupe du monde روحت. 2001 انت في تونس. في تونس bien sûr. 2001 في تونس خدمت. تخدم تلم في الفلوس. في الفلوس اي، و même temps passeport ي ضايع باش نبداو متفاهمين، و même temps نجري على passeport ي في تونس خاطر ضياع راهي مشكلة. تخدم تلم في الفلوس تحب تسافر. باهي سيد، اسئلة بسرعة. اكثر بلاد معجب بها في اللي زرته، عجبتك بلاد قلت هذه البلاد اللي نحبها، نحب نعيش فيها مش في نظافتها، يعني المانيا تعجبني برشا. انا تو ندور نرجع لالمانيا. دوسلدورف راين يعني. اصعب بلاد في اللي مشيت لها؟ النمسا. النمسا صعيبة. قعدت لي اي النمسا. ذكرياتك خايبة. اي خايبة. باهي، علاش سعيد ما عاشش البر؟